السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على الجوجل شيت. إيه هو الجوجل شيت؟ الشيت ده عامل زي إكسل بس على جوجل. إيه المميزات بتاعته؟ المميزات بتاعته إن هو فري أو مجاني، ويتسجل أونلاين. أنت مش محتاج إن أنت تسجله على هارد ديسك عندك أو على الجهاز عندك. تقدر إن أنت تشتغل عليه من أي مكان، بس يكون معاك إنترنت، ويكون طبعا ليك حساب على جوجل اللي هو على الجيميل. وممكن كذا حد يدخل على نفس الملف اللي انت بتشتغل عليه، وهو سهل استخدامه ومشابه جدا للاكسل ومتعدد اللغات، يعني ممكن كذا حد يشتغل بلغات مختلفة. طب نشتغل على جوجل شيت ده ازاي؟ نفتح صفحة من على الانترنت زي ما احنا كده شايفين، ونيجي عند النقط ديت، ونيجي هنا هتلاقي فيه شيتس، يفتح لك ادي الجوجل شيتس. اللي فوق دي نماذج جاهزة انت ممكن تشتغل عليها، وفي ان انت تقدر اول ما تعمل بلانك، يعني تعمل فايل او ملف جديد، وتقدر تفتح ملف. يعني انت لو جيت هنا عملت بلانك كده، ادي ملف جديد تماما شبه حتى الاكسل اهو. وممكن انت كمان تدخل على تعمل ملف جديد، تيجي على هنا وتكتب شيت زي ما احنا كده شايفين دوت نيو، تعمل تضغط هيفتح لك برضو شيت جديد. ولو انت عايز تفتح ملف من عندك من على الجهاز، هتيجي هنا اوبن، هيفتح لك برضو اختيارات، يا اما من ماي درايف او ريسنت اخر حاجه كنت شغال فيها، تعمل له ابلود. لو جيت عملت له براوز، تخش على جهازك مثلا، ده فايل اكسل انت تكون شغال عليه عادي، وتيجي تفتحه، هاجي احمله لك ويفتح لك الملف زي ما انت كده شايف. موجود اهو على الجوجل شيت، نقدر نشتغل عليه زي الاكسل بالظبط. وممكن كمان تيجي هنا عايز تزود ده شيت 1، لو جيت انت هنا قلت اد شيت، هيفتح لك ادي شيت 2 زي برضو زي ما احنا قلنا قبل كده الاكسل. وهنا دي الشيتات نفسها، لو انت شيت 1 اهو تدخل عليه. وفي كمان ان انت ده من اليمين للشمال عشان اللغة بالعربي، لو انت دوست على دي كده هيخليهولك من الشمال لليمين، يخليك كده من اليمين للشمال. وهنا لو تلاحظ مكتوب هنا سيف تو درايف، لو انت دوست هنا كده هتلاقي اي حاجة على طول بتتسجل للدرايف اللي هو على الجيميل. لو انت عملت تيرن اون دي، ان الجهاز مثلا مش هتستخدم، عايز تستخدمه اوفلاين، مش هتشتغل عليه اونلاين. طبعا اونلاين هنا تعتبر ميزة لان هو بتسجل اوتوماتيكلي مش على جهازك. وفي حاجة هنا اسمها موف، لو انت عايز تعمل له فولدر لوحده جوه الدرايف بتاعتك، هتيجي بس هنا تعمل له سميه مثلا قلت له اوكي، موف هير. الفولدر ده خلاص بقى موجود. انت لو رحت شفت الفولدرات اللي موجودة، ادي الشيتس ده، هتيجي هنا اوبن وهتلاقي ماي درايف، ادي الفولدر اللي اسمه دورات تدريبية، لو ضغطت عليه ادي اول ملف اللي احنا مسجلينه فيه. رجعنا تاني للفايل تاني اللي موجود. في برضو هنا من مميزاته ان انت مع كتر الملفات اللي موجودة ممكن تدوس على الستار دي برضو. انت لو رجعت هنا، رجعت كده دوست على الدرايف، هتلاقي فيه ادي الستارد، ادي اللي احنا دوسنا عليها ستارد، فموجودة هنا. طبعا مع كتر الملفات اللي انت هتعملها هتبقى توفر لك البحث وتقدر توصل للملف بتاعك. في كمان ان انت تقدر تعمل شير للملف ده مع اي حد. لو افترضنا ان احنا هنا مثلا عملنا شير، دوسنا على شير هنا في اوبشن اسمه ريستريكتد، ان انت تبقى لناس معينه هي اللي تدخل عليك. في ممكن تعمل كوبي، لو انت عملت كده واني وان ويز لينك، هتيجي بس هنا تعمل كوبي لينك وتدي لحد اللينك ده يدخل عليه على حسب انت هتديله صلاحيات. فيور يبص بس، اديتور لو هو عاوز يعدل فيه. طبعا انت في الشغل بتاعك ممكن تعمل ريستريكتد كده وتختار ناس معينه
مثلا انت ممكن تختار هنا حد معين تعرفه، وهنا تقول له notify people، ان انت تعمل له رساله كمان تبعتها له ان انت خلاص معايا فيه. وهنا برضو الصلاحيه اللي انت هتديها له، نفرض ان هنخليه اوديتور ونقول له شير. مسافه ما نعمل كده، لو احنا افترضنا اللي اسمه فارس ده فتح الشيتس اللي عنده، فتح كده هيلاقي ادي الدورات قدامه لو انت لسه مش هيظهر. لو جه فتحها هتلاقي ادي احمد وادي هو دلوقتي فاتح واحمد فاتح. لو هو واقف هنا مثلا عند التوث اللي هو الرو ده مثلا او الصف ده، لو رجعنا تاني هتلاقي موجود هنا ادي الصف فيه مكتوب فيه مين اللي واقف عليه. واقف هنا احمد، فواقف على السيل دي احمد ان هو بيغير فيها. ولو جيت انت غيرت في حاجه، مثلا افترضنا عند اول حاجه هنا بدل 10 ايام خليتها مثلا 20، هو على طول اوتوماتيكلي هيشوف هنا 20 وهيشوف مين اللي غير فيه. وتقدر كمان ان انت تدوس مثلا كومنتس او تعليقات. لو افترضنا ان انت هنا في التدريب ده عايز تعمل تعليق، وقلت له كده تعليق معين وقلت له اد كومنتس. طبعا قلت شيت، يعني في كل الشيتس اللي موجودين هتكون موجود فيها كارنت شيت الشيت ده بس، وتعمل له الكومنتس اللي انت عايزه. تكتب له مثلا دورات بالقاهرة، قلت له كومنت او تعليق. هو هناك في نفس الوقت لو داس هنا على الكومنتس هتلاقي طلع له مين. ادي اللي موجود هنا احمد شاف ان فارس كتب له دورات بالقاهرة. لو هو رد عليه مثلا فعلا، عمل له ريبلاي، يجي هو الناحية التانية شاف التعليقات اللي موجودة. يبقى انت في اي وقت كمان اي سيل موجودة تقدر تشوف التعليقات اللي موجودة اونلاين في نفس الوقت. مش محتاج ان انت تنزل الملف او تطلعه تاني، وهو اوريدي ما بتعمل اي حاجة فيه بيتسجل اوتوماتيك. وهنا بقى بقية الحاجة برضو مشابه للاكسل. هنا لو انت هتطبع زي ما احنا كده شايفين، ولو افترضنا برضو انت عايز تعمل زوم بدل ما 100% ممكن تخليها مثلا 150% تبقى اكبر شوية. وهنا لو انت الارقام ديت مثلا لو في ارقام عندك عايز تخليها دولار ساين هتخليها دولار ساين. وبرضو اللي هي قبليها دي احنا يمكن شرحناها قبل كده في الاكسل، ان انت تخليها مثلا علامة عشرية وعلامتين عشريتين. ومور فورماتس لو انت عملت كمان ادي لو عايز تعمل تنسيق للارقام سواء نمبر او ديت او تايم او اي حاجة من ديت. ودي اللغة اللي انت بتكتب بيها، وده الفونت نفسه. لو انت عايز تكبره مثلا افترضنا ان ده كده وعايز تكبره شوية مثلا بدل 14 18 هيكبر معاك كده. وادي البولد طبعا، وده الايتاليك او المايل، وده لو في خط في النص. وده كمان لو عايز تعمل فيل كولر، لو عايز تخليها لون معين زي ما احنا كده شايفين مثلا. ولو عايز تعمل ميرج لسيلز معينة، طبعا هنا عشان فيها كلام لكن ممكن تعمل مثلا دول كده وتعمل له ميرج اهو مثلا بالطريقة ديت. وكمان لو انت عايز ادي الحدود اللي احنا البوردرز اللي موجودين سواء حدود كلها او حدود اللي بره وجوه زي ما كده احنا شايفين. وادي التنسيق بتاعها، وده الهوريزونتال وده الفيرتيكال. وده لو احنا افترضنا الدورات التدريبية دي عايزينها تبقى بالشكل ده كده مثلا، او الناحية التانية زي ما احنا كده شايفين. ولو عايز تعمل لينك لأي كلام انت كاتبه، لو مثلا افترضنا القاهرة هنا عايز تعمل لها لينك لأي حاجة، هيقول لك انت عايز لينك لشيت موجود او حاجة ليها يو ار ال زي مثلا ادي القاهرة ويكيبيديا. لو انت دوست عليها كده قلت له اوكي، اول بس بتروح عند القاهرة زي ما احنا كده شايفين يظهر لك الحاجة اللي انت عامل لها لينك. ادي صورة ليها وادي اللينك ليها لو انت عايز تدخل عليها. وادي الكومنتس اللي احنا عملناها من فوق insert comments. وهنا الشارت هنتكلم على ده كله ان شاء الله في فيديوهات قادمة، والفلتر والسم، وده الرايت تو ليفت وليفت تو رايت.
ونتوقف هنا النهاردة. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، لو مش مشتركين اشتركوا عشان يجيلكم كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.